وبيدرس خطواته بانفراد ليخلي أغانيه محفولة بقلوب جمهوره. أغانيه رددوه كتار من الفنانين جيل لبنان والعالم، وزرع الفرحة كل سبت ببرنامجه عبر الجديد. والليلة عم مسرحنا حيخلي سهرتنا ليلة من ألف ليلة وليلة بمسرح شطور ويال المستقبل، النجم العربي علي الديك. بنسمع عزفتكم وترحيبكم لنستقبل نحن وياكم نجم النجوم زلزال العتبة النجم العربي الكبير المستقبل.